راح اسوي تمن زعتر. هذا التمن يصير حباية صفرة وحباية بيضة. راح انقع كوب ونص كوب، سنقع 5 دقايق وبعدين طبخه. طبعا راح اسويه كبس مو بزر. احط خاشوقتين زيت. طبعا انا ما احب افرقع بصل ويا التمن، احب احط هيل، واذا مو حابين عادي لا تحطون. احط التمن حتى ما يعجن، يعني لا تخلوه اكثر، اهم شي يتغطى. هسه احط خاشوقة ملح، شوفوا مايه يعني مو زايد حتى ما يعجن، واغطي. من ينشف يلا احط الصبغ. يلا نشوف التمن من ينشف هيج، سمعوا تشوفون هاي الفراغات صارت هيج. يلا اقدر هسه اهدره، راح انصيه واهدره وبعدين احط الصبغ. هسه احط الصبغ، هذا شوية ماي حاطه شوية، شوفوا شوية مو هو، وهذا الصبغ مالت الزردة، راح احط نص خاشوقة، احطه زين، يعني نص خاشوقة كلش كافي. هسه احط على التمن، شوفوا هيك، حطوا بشكل عشوائي وابد لا تخبطوه، ابد لا تخبطوه. من يهدر بعد شوية يلا، لان اذا خبطتوه هسه راح يصير كله اصفر. شوفوا لان ما بساع حركته بقى هسه بقت حباية بيضة وحباية صفرة، يعني ما صار كله اصفر. شوفوا شوية تغيير، يعني تمن دوم ابيض ابيض. طبعا انا مرة سويته، جبت الوان هواي، اخضر وازرق، لان من رحنا بالمشاية شفت موكب مسوي هيج تمن، حاط كل الالوان، احمر واخضر وازرق ووردي، خبر. هسه ما اسوي لكم ورا هذا الفيديو بالبداية. وهاي كملنا. حبيبي حسام.